هانتوما يا دوك الخبيزات اللي درت معاكم ديك العجينه. قول لي طفرتيه. ها هو يا هاد الخضرات درتهم بهداك الحوت، هانتوما تشوفوا. وديك الجهة الاخرى درتها بهداك السبيناكا، وهذا عمرته ببطاطا. ايوا تنتمنى هادشي يعجبكم على حساب الدراري. هانتوما ناشف وما فيه لا يدام ولا حتى حاجة. السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ كلشي مزيان، كلشي لاباس؟ كدايرين كاع؟ تنتمنى لكم الخير لينا وليكم يا ربي بالهنا والسعادة وباش ما تمنيتو. غندير معكم واحد خبيزات معمرين. عندي هنايا هاد سبيناكا هادي سميتو، غادي نديرهم في نطحنهم. دابا نشوف واش غادي ندير، نوريكم غادي نديرهم في العجينة. عندي هنايا فروماج المثلث، عندي 3 الحبات. عندي هنايا زيت العود، عندي الملحة، عندي هادو 3 الجبابن ديال الدقيق، عندي هنايا الدقيق ديال مخلط بالنخاله الكامل ديال سميتو ديال المغرب، عندي هنايا العسل الحر، عندي هنايا هاد الكوكا ديال الزبدة ديال الكوك، ها هي. اللي ما بغاش يدير الزبدة ديال الكوك يدير الزبدة العادية الاخرى. ها هي شفتوها، شريتها من ميركادو، هذه شريتها من ليدل، وزيت العود. وغادي نشد دابا معكم هاد سميتها هاد الدقيق، غنديروه هكا في العجانه. ها هو يا نتوما تشوفوا، غادي نديرو هنايا هاد 3 الجبابن نتوما تتشوفوا فيهم. وغنزيد هاد الكاس ديال القمح، اللي ما عندوش القمح يدير الفينو. هانتوما تتشوفوا. انا رجعت معكم بعد ما درت هذاك الدقيق هنايا، انا دايرة فيه واحد 3 الفرماجات اللي قلت لكم. غادي ندير دابا واحد 2 معلقات ديال زيت العود، ها هما. قد ما درنا شي حاجة عادية زعما صحية مزيان. غادي ندير معكم ثاني هاد العسل هذا، ها هو يا هاد العسل. واللي ما بغاش يدير العسل يدير السكر، الدنيا هانيه. هانتوما تتشوفوا. غندير معكم ثاني هاد الكريمة ديال نوار ديال الكوك، هانتوما تتشوفوا. ها هي هي غندير منها، راه صحية وزوينه تيطيبوا بها. اللي ما عندوش يدير الزبدة. واحد شوية الملحة على حسب الخليط ديال العجينة، كل واش بغا يدير. دابا ندوزو للعجانه نديرها معكم. سمحوا لي ما درتش معكم الخميره في العجينة. غادي ندير واحد 2 معلقات دابا مع الحال بارد، على حسب الثومه، على حسب العجينة واش الحال بارد ولا لا. انا درت الخميره. دابا غندير معكم واحد الحاجة اخرى، خميره اخرى. وها الخميره الاخرى اللي غندير معكم هي الخميره المعجونه ديال بكري. قررت نبقى نعجن بها ديما صحية، نعود نخلطها مع الاخرى. غادي نكب منها واحد شوية ونزيد فيها ثاني الدقيق. هانتوما نزيد ثاني الدقيق، الدقيق هي الدقيق، وصافي نخدمها. وندير دابا الماء، هانتوما نكب فيها الماء ونخلطها، نعجن هاد العجينة. بعد ما نعجنها غادي نرجع معاكم. صافي وليداتي، هانتوما من بعد ما نعجنها. غادي نرجع معكم العجانه بعد ما عجنت ليا العجينه. غادي نهزها، نحيد ليها هاد السلك هذا ونشد هاد العجينه هذه، ها هي يا كما تشوفوا. واش غندير ليها؟ عندي واحد القصريه هنايا صغيره وخليت هاد العجينه شويه قاصحه ماشي جاريه، باش هاد العجينه اللي بقات ليا، النص اللي كاين ليا هنايا، غنخلي نص ديال العجينه. غنحيد النص ديال العجينه من العجانه والنص غنخليه. هانتوما غتشوفوني واش غادي ندير ليه. النص ها هو درتو هنايا والنص خليته في العجانه. هانتوما تشوفوا، غادي نشد هاد الماء، غنشد ديال الماء ديال هاداك السبيناكا اللي درت معاكم، ها هي يا. غادي ندير فيها هاد الماء ديالها، عصرته وطحنته وصفيت الماء ديالها، هو باش غادي نعجن هاد العجينه اللي تستيت هنايا. ها نتوما غادي تشوفوا، غادي نبقى نزيد الماء ونعجن، نزيد الماء ونعجن حتى كتجيني هي هذيك. والاخرى ثاني كذلك غادي نزيد فيها حتى هي الماء. هذيك غادي نعجنها عابديه. هذه ملي بقات ليا في العجانه غادي نكملها بالعجانه ونرجع معاكم. هانتوما ديك العجينه اللي عجنت معكم، اللي درت فيها سبيناكا، ها هي. هانتوما تتشوفوا، غادي نغطيها دابا تخمر ونرجع معاكم. هانتوما بعد ما عجنت ديك العجينه، عندي هنايا الحوت، النوع اللي عندكم، انا عندي مثلج، ها هويا، نتوما اللي عندكم. نتومايا عندي هادو 5 الفصوص ديال الثوم، عندي هنايا المعدنوس والقزبر، عندي واحد خيزوه حكيتها ونص قرعه حتى هي حكيتها. غادي نشد هذيك الثومه، غادي نحكها حتى هي. غندير واحد شويه ديال البزار، واحد شويه ماشي بزاف. غندير تحميره، انا بغيت ندير الفلفله، انا تسحبني عندي في الثلاجه فلفله حمراء ولا خضراء، ما صطهاش، معليش. ندير عندي الكمون هنايا ثاني حتى هويا، والملح على حسب الذوق، الملحه حتى هي. عندي هنايا ليمونه، ندير جهد معلقه كبيره، ها هي غادي نديرها فيها. غادي ندير واحد 3 المعالق ديال الزيت ديال العود، ها هويا، او ليسيور او اللي عندكم. هانتوما تتشوفوا، هذا غادي نديرو هنايا حتى نشد هذيك الثومه نقشرها. عندي هنايا السبانخ، غادي نشد هي تا هما. عندي هنايا واحد 4 فصوص ديال الثوم، ها همايا، غادي ندير فيها حتى هي الملحه على حسب الذوق، الذوقان يا الذوقان الذوقان. غندير فيها حتى هي واحد 2 معالق كبار ديال الزيت. غادي ندير فيها واحد شويه ديال التحميره. هذيك الثومه راه غادي نحكها ديالها، من بعد نحكها بلا ما نطول عليكم. فيها شويه تحميره. غندير الكمون اللي غادي نهز هكا بصباعي، ها هو، ما نكثرش منه. وواحد لي صباعي ثاني ديال البزار، وغادي ندير معلقه ثاني ديال الحامض، ها جات معلقه ديال الحامض. ها نتوما هي. غادي نشد هذيك الثومه دابا، غادي نشد دابا هادشي، غنشد هاد الثومه نحكها، لا هي لا ديك ديال الحوت، وغادي نديرها فوق البوطه تشرب، ونرجع معكم نوريكم واش غادي ندير بهم. انا رجعت معكم، عندي دي بطاطا سلقتها، ها هي. عندي واحد 2 فروماجات، ها هما. عندي شويه ديال القزبر والمعدنوس، عندي واحد نص بصله شلطتها، وهذه بطاطا مسلوقه قلت لكم. غادي نشد ثاني اللي شد ليا صبعي ديال البزار، صباعي ديال البزار، واللي شد ليا ثاني صباعي ديال الكمون، معلقه كبيره ديال زيت العود، ها هي. غادي تشدوا هادشي ونخلطوه. حتى. حتى يتمعس مزيان مزيان. ملي غيتمعس بحال هكا نخلطو مع بعضياتو هاد البصله وسميتها هاد ال fromage مع هادشي. ملي غنخلطو غنرجع معاكم. بعد ما ديك العجينة البيضاء ها هي خمرت ليا في القصريه هنايا، غادي نشد الزيت وندهن هاد البلاطو هذا ونديرها كويرات. من بعد ما نديرها كويرات هانتوما غتشوفوني اش غندير ليها. خلي هادي هنايا من تنكمل هادي. انا غادي ندير معكم مع كويرات صغيورين، خبيزات صغيورين. هانتوما ديروا مع صغيورين ها هما يا. ها هي يا. نديرو مع صغيورين هكا. سكتي. نديرو مع صغيورين بلا ما نطول عليكم. بحال هكا غندير ليهم كاملين حتى تنكملهم ونرجع معاكم. انا كورت هذيك العجينة البيضاء هذه، درت لكم ديك العجينة الخضراء ها هي راه خمرت، هانتوما تتشوفوا. غنكورها كيما كورت الاخرى ونرجع معاكم. انا رجعت معاكم. نقول ياش بغيناك اخويتي، اش بغيناك، اش بغينا نديرو بيك، عاد تخربقي علينا. عندي هنايا البصله والخيار وخيزو، وعندي سميتها كيتشوب، وعندي مايونيز ها هي. وغادي نخلطهم هادو مزيان مزيان حتى تنخلطهم ونرجع معاكم. تفهموني ولا؟ يقول كهضر عا بالدارجة شلحك شلحك اشلحك الهضرة. قال كهضر عا بالدارجة شلحك شلحك. ها هي فيها خيزو الخيار ولا بوكا و سميتو والبصله. غادي نحيدو من اللوحهم نتوما تتشوفوا. انا درتها نرجع معاكم. انا عندي هاد الطاوه ديال الفران، غادي ندير هادو طوالات بحال هكا. هانتوما نشدهم نطولهم بحال هكا. بعد ما عاودت ليهم الخميره وغنخليهم ثاني واحد شوية بالما يسخن ليا، نشعل الفران يسخن ليا ونرميهم. هانتوما غادي نشدهم ندير لهم بحال هكا طوالين. هانتوما يا حنيني يا حنيني، يا ربي ما تحشمنيش، يا ربي ما تحشمنيش، يا ربي. يقول يا ما تذبحينا في الحولي، يقول صدرتيهم فضحتينا. تنضحك معاكم موليداتي، تنبغيو نضحك معاكم شوية، رانا سايرة. ها هي العجينة البيضاء كاع درتها هنايا، كاع غادي درتها هنايا، غنغطيها على ما يسخن الفران ونديرها طيب ونرجع معاكم. انا بعد ما درت هذيك سخن ليا الفران، درت الطاوه الاخرى حتى هي. عندي هاد الطاوه هادي غندير فيها هذا. كانت هذيك الطاوه قبيلة ما موجوداش ليا، دابا غادي نهزهم ونحولهم لهنايا هما كاملين. غادي نشدهم ونحولهم لهنايا. من نعمر هاد الطاوه لا شاط ليا غندير في طاوه اخرى نطيبهم. صافي هذه غادي نرميها حتى هي في الفران. من بعد ما يطيبوا نرجع معاكم. هذوك الخبزات بعد ما طابوا هانتوما تتشوفوا كيفاش دايرين، ها هما هيا طيبتهم. هذوك البيضين والاخرين تا هما راهم طايبين، انا نوريهم لكم. المهم غنشد هادو، نجيب الموس. هانتوما يا غادي نشد وحده بحال هكا، سمحوا لي طاحت ليا. انا بعد ما رجعت لكم هذيك القرصات البيضين ها هما يا طيبتهم، هانتوما تشوفوا. شوفوا عندي هذوك اللي طيبتها هما ديك بطاطا وهذاك الحوت وهذاك الصلصه اللي درت معكم، ها هي. غادي نشد الخبز، هاد الخبيزات اللي طيبت غادي نشدهم ونفتحهم من الوسط بحال هكا. غادي نهز واحد شوية ديال هاد الصلصه اللي درت، غادي نهز من بطاطا، هانتوما تشوفوا نهز بطاطا واحد ثاني وغادي نخليها بحال هكا. هانتوما تشوفوا غادي نبقى نديرها بحال هكا، نحلها بحال هكا ونعمرها. هادي وهاد الطبسيل ديال الحوت غادي نديرهم في الخضرين. غادي نشد واحد شوية ثاني هكا ندهن، علاش داك عاد دهنو على الخبز راه باش اللي ما قلتش على هذاك مايونيز وداك الشيء يدير عا شوية. ها هما. بعد ما نكمل معكم غادي نرجع معكم. انا جبت معكم ثاني داك الخبزات الخضرات هذوك اللي فيهم هادو، هانتوما تشوفوا كيفاش داك الخضر كيفاش خضرات. غادي نعمرهم حتى همايا ما غاديش ندير فيهم هاد المايونيزه، غندير فيهم مع هذا هاد السلق وغندير فيهم هاد الحوت هذا صافي. هما باش غنعمرها. هانتوما الخبز اللي درت معكم نتوما تشوفوا. اللي عمرت هذا تشوفوا عمرته ببطاطا، هذيك الصلصه اللي درت، وهذا عمرتهم بالحوت، وهذا عمرتهم بديك السبيناكا. هانتوما تشوفوا. نتمنى وليداتي هادشي يعجبكم والله يعاونكم وتدوزوا بخير مرة اخرى ان شاء الله يا ربي.